احنا جوعنا قوي، عايزين نطلب اكل بقى. تفتكري نطلب ايه؟ معقول تطلبوا اكل وانا موجوده؟ انا هعمل لكم عشاء دلوقتي، استنوا بس نص ساعه. بس نص ساعة بس، الله يكرمك عشان بطني بتزغور. بص بقى، صينيه هندهنها شويه سمنه، والجلاش اللي عندنا ده نقطعه كده ونفرده بقى طبقات مكرمشه زي ما انت شايف كده. امم. طبقتين وندهن سمنه تاني، ونعمل الموضوع ده 3 مرات ورا بعض. ايوه، ليه بقى بتعمليها مكرمشة كده؟ ثواني. بعدين نحشيها بقى فلفل متقطع الوان، كل الالوان اللي موجوده عندنا، ولو فلفل اخضر بس مش مشكله. الله، الوان جميلة. بسطرمه بقى نقطعها صغير ونحطها برده في الحشو. ممكن طبعا نبدلها بسجق او لحمه مفرومه تكون متعصجه، ونرش معاها شويه زيتون، وبعدين بقيه الفلفل والجبنه بقى اللي انتوا عايزينها. انا عندي بقى شويه جبنه عكاوي حلوه قوي، قطعتها مكعبات صغير وزودتها على الحشو. في الاخر بقى نرش عليها فلفل اسود، واهم حاجه شويه زعتر عشان تعمل طعم حلو